السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله في فيديو النهاردة هنتكلم مع بعض عن الكحة. هنتكلم عن نوعين الكحة: الدراي كاف الكحة الناشفة، والويت كاف الكحة البلغم. الكحة دي بتكون عبارة عن رد فعل طبيعي من الجهاز المناعي بسبب دخول الميكروبات للجهاز التنفسي. بيكون فيه منها 4 أسباب. أول سبب ممكن يكون اللي هو التدخين، تاني سبب ممكن يكون عنده انفلونزا، تالت سبب ممكن هو أصلا يكون مريض أزمة أو اللي هو مريض ربو الأزمة، رابع سبب معانا مش أي حد بيعرفه، ممكن البيشنت بتاعك بيكون بيعالج من اللي هو أدوية الضغط اللي هو عائلة الاي سي اي انهبيتور. مثال عليه في الصيدليه بيكون ياخد برشام اللي هو الكابتون او الكابتوبريل، بيبدا يعمل دراي كف ويعمل كحه ناشفه. طبعا بالنسبه للبيشنت لازم تنصح انه يبدا يتجنب اكل اللي هو البيض والسمك واللبن واللي هو الحلبة، بيبدا يزود الكحه. طبعا تبدا تنصح انه يبدا يشرب سوائل دافيه زي اليانسون والنعناع والجنزبيل. ادويه الكحه في الصيدليه، ادويه الكحه في كحه ناشفه وفي كحه بلغم. الكحه الناشفه اللي هو بيكون الجوافه والبلسم والبرونشيكم، واللي هو حاجه اسمها